كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. طبعا هلا احنا موجودين في شبنداو، عم نرجيكم الجو الحلو. خلص الثلج وطلعت درجة الحرارة وبلشت الاجواء الحلوة. بتمنى من الجميع انه يتابعنا بهالفيديو الحلو. فيكم تشوفوا العالم، شوفوا الاجواء الحلوة، كله طالع. خليكم معنا، خلينا نمشي وان شاء الله نرجيكم احلى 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 فيديوهات. دعم و like و comment، شكرا كثير لكم. طبعا اصدقائي مثل ما شايفين الجو اليوم قلنا لكم ببرلين كثير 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 بجنن وكثير حلو ورائع. هلا احنا كمان امام center شبنداو واجواء شبنداو. شوفوا الوضع عنا، اجواء كثير حلوة، الناس كلها برا اليوم. فبنتمنى انه ترجع الحياة الطبيعية داخل برلين ونخلص من أزمة كورونا ونرجع للأيام الحلوة إن شاء الله. طبعا الثلج راح ودرجة الحرارة عالية والجو كثير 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 بجنن. هاي بالماكدونالدز طبعا. بس اكيد اليوم الناس كلها خارج ال center كمان. رغم هيك في عجقة مليحة، عجقة حلوة. حبينا نعملكم هيك جولة سريعة جوا ال center كمان. راح نكمل.